من إنه علم قديم ومحظور ومحرم، إلا إنه لسه موجود لحد النهاردة وفي بلاد مشتهرة بكتر ممارسته. مش بس كده، لا ده في أسواق موجودة لبيع أدوات ومتطلبات الأعمال. بس احنا في الحلقة دي هنتكلم عن أول ساحر اتذكر في التاريخ العربي والعالمي، وهو الملك النمرود أو الضحاك أو زاهاك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ملك الدنيا 4: مؤمنان وكافران. أما المؤمنان فسليمان وذي القرنين، والكافران النمرود وبختنصر، وسيملكها 5 من أهل بيتي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهو شخصية تاريخية ذكرت لأول مرة في التوراة بالاسم كملك جبار تحدى الله، واسمه النمرود ابن كنعان ابن كوش ابن سام ابن نوح، بحسب ما ذكره ابن كثير. قصة النمرود أو زاهاك أو الضحاك اتذكرت في أكتر من كتاب تاريخي، زي تاريخ الطبري للطبري، والكامل في التاريخ لابن أثير، وفي المنتظم في تاريخ الأمم والملوك لابن الجوزي، وفي كتاب مختصر تاريخ البشر لابن الفداء، وفي كتاب البداية والنهاية لابن كثير، وفي كتاب تاريخ ابن خلدون لابن خلدون. وكلهم بعد المراجعة تقريبا بيتكلموا عن شخص واحد عاش في نفس الفترة الزمنية وقصته واحدة. وخليني أحكي لكم أسطورة الملك النمرود صاحب برج بابل، أول عجائب الدنيا ال7، وإنه أول من باع نفسه للشيطان عشان يتعلم السحر ويحكم العالم. عاش النمرود في فترة زمنية بين 2000 و 2500 قبل الميلاد. كان النمرود أول من تعلم السحر، وبدأت قصة النمرود في تعلم السحر لما قرر إنه يحكم الأرض بدون منازع، ومن هنا قرر إنه يعمل صفقة مع لوسيفر أو إبليس. فكان لقاء النمرود مع إبليس هو أول لقاء في تاريخ البشر تعهد فيه إنسان ببيع روحه لجن أو للشيطان في التاريخ مقابل القوة والسلطة والنفوذ. الكلام ده حصل في بابل، أول حضارة بشرية بعد طوفان سيدنا نوح عليه السلام. إبليس علم النمرود سر الماجي، والماجي بلغة أهل بابل معناها السحر. وفي شهور قليلة تعلم النمرود أصول وفنون السحر، وبعدها قتل أبوه علشان يقدر يورث حكم بابل. وفي أساطير بتقول إن دي كانت من ضمن شروط إبليس علشان يعلم النمرود السحر ويخليه يحكم الأرض. بعد ما تخلص النمرود من أبوه أصبح ملك جبار متسلط ساحر، وأمر أهل مملكته بالخضوع له بصفة الإله وملك الأقاليم ال7. وكان أول ملك على الأرض يحط تاج على دماغه، وفكرة التاج نفسها اقتبسها من ملوك الجان. وبدأ النمرود يغزو الأرض. كان حلمه الأكبر إنه يغزو السماء، وعشان كده قام بجمع 600,000 رجل من رجال ممالكه ال7، وأمرهم إنهم يبنوا له برج عالي وشاهق يصعد فيه الإنسان لقمته بعد مسيرة 1000 سنة. وبالفعل بدأ العمال والمهندسين في عصره في بناء البرج العظيم، وملفش عليه عدة سنوات إلا وتم بناء البرج، أول عجيبة من عجائب الدنيا ال7. برج بابل كان يعتبر قصر النمرود وعرشه على الأرض. وتمر الأيام على الملك النمرود ويحلم حلم غريب، وشاف في الحلم ده كأن في فارس على ظهر حصان بيجري في اتجاهه وقتله. اتفزع النمرود من نومه واستدعى أعلى أهل بابل في العلم عشان يفسروا له الحلم اللي شافه. فأجمعوا إن في مولود هيتولد على أرضه قريبا، وإن هلاكه هيكون على إيده. النمرود غضب غضب شديد وأمر جنوده بقتل كل المواليد في جميع الأقاليم ال7، ونزل جنوده علشان يقتحموا البيوت ويقتلوا الأطفال. وفي الأيام دي بالظبط اتولد سيدنا إبراهيم، وأخفته أمه من جنود النمرود لحد ما كبر وبقى شاب. كان شعب بابل بيعبدوا الكواكب وبيصنعوا لها أصنام
يتضرعون لها. ومن الكواكب دي كانت الشمس، فالشمس كانت المعبود الأعلى وبتمثل الملك النمرود. زاد فسق وجبروت النمرود وحكمه للناس بالحديد والنار. في الوقت ده بدأ سيدنا إبراهيم عليه السلام إن يدعو الناس عشان يعبدوا إله واحد، ويحاول يقنعهم إن أصنامهم اللي بيعبدوها لا تضر ولا تنفع. وحدثت القصة الشهيرة في عيد الربيع لما سيدنا إبراهيم حطم الأصنام وساب الفأس على أعلى صنم فيهم وكان اسمه مردوخ. ولما رجعوا القوم من عيدهم لقوا كل أصنامهم اتكسرت ما عدا صنم واحد. أهل القرية غضبوا وافتكروا مين أكتر واحد بيكره أصنامهم وبيدعوا إنهم يعبدوا إله غير آلهتهم، وهو سيدنا إبراهيم. فاستدعوه وسألوه وجاوبهم من جواب الشهير: بل فعل كبيرهم هذا فاسألوه إن كان ينطق. فصار القوم عليه ووصل الخبر للنمرود، وكانت المواجهة الشهيرة بين النمرود وسيدنا إبراهيم: من هو ذلك الإله الذي تعبده يا إبراهيم؟ فقال إبراهيم: إنه الإله الذي يحيي ويميت. فقال النمرود: أنا أحيي وأميت. فقال إبراهيم: إلهي يخرج الشمس من المشرق فأخرجها أنت من المغرب. النمرود استغرب من سؤال سيدنا إبراهيم ومعرفش يرد عليه، وغضب غضب شديد ومرضاش يقتله وهو واقف قدامه علشان ما يبانش قدام شعبه بأنه ضعيف. وأمر أهل قريته بأن هم يولعوا نار، أكبر نار اتولعت في تاريخ البشر، ورمى فيها سيدنا إبراهيم. وفضل أهل بابل مجتمعين لحد ما خلصت النار علشان يشوفوا وفاة سيدنا إبراهيم. ولما خلصت النار ولقوا سيدنا إبراهيم زي ما هو ما حصلهوش حاجة، ساعتها النمرود غضب غضب شديد، بس غضبه ده ساعتها كان موجه لحليفه اللي وعده بالقوة والملك. وقتها النمرود قابل إبليس وقال له: أين القوة التي وعدتني بها؟ وكيف يتحداني شاب أمام رعيتي؟ فأنا لم أجد تلك القوة. فقال له إبليس: القوة هي أنك ملك الأقاليم السبع، ولا يوجد بشري إلا ويرتعد عند ذكر اسمك. قال النمرود: كلهم إلا واحد وهو إبراهيم. وأعلن النمرود وقتها تمرده على إبليس وقال له: أنت كاذب، ولسوف أقتلك وأمزقك إربا فور أن أجد تلك القوة التي تمكنني من القضاء على إبراهيم وإلهه. فبعد ما النمرود اتمرد على والده وقتله، واتمرد على ربنا بكفره، واتمرد على كل الأعراف والأخلاق بطغيانه ودمويته، وقتها بصله إبليس بابتسامة ساخرة وقبل من كبيه الأيسر والأيمن، يعني باس كتفه اليمين والشمال، وقال له: ما تشاء. وبعدها مشي النمرود وراح لقصره مندهشا من اللي عمله إبليس وإيه اللي كان يقصده بالحركة اللي عملها دي. هل دي اعتذار؟ ولما دخل أوضته شعر فجأة بألم رهيب يصاحبه انقباض في عظمه، ومن كباية النمرود خرج تعبانين كبار. ووقتها أرسل إبليس رسالة للنمرود كتب فيها: اطعم الأفواه الجائعة كل حين، لأنها لو لم تجد شيئا تأكله فلن تجد إلا رأسك. فأمر النمرود جنوده بأنهم يجيبوا له كل يوم رأسين بشريين، والأفضل أنهم يكونوا رؤوس لأطفال صغيرة. النمرود حاول يتخلص من التعبانين اللي كانوا على كتفه، ولكن كل مرة كان بيذبح فيها التعبانين كانوا بيطلعوا في نفس الوقت. وفي الجانب الآخر من المدينة كان في حداد اسمه كاوي، وزاروه جنود النمرود وقطعوا راس طفليه قدام عينيه وخدوا الراسين وقدموهم للنمرود. كان كاوي الحداد مسلم متبع لملة إبراهيم، وبدأ يلف في البلاد عشان يجمع الناس المظلومة حواليه علشان يقدروا يقوموا ويعملوا ثورة عن النمرود. المهم بعد فترة راح كاوي لقصر النمرود وقابله النمرود. ساعتها افتكر ان كاوي مجرد راجل حداد عادي جاي يعرض بضاعته واللي يقدر يعمله. وقتها كاوي قال له: أسلم تسلم وتبقى على حكمك. النمرود لما سمع الكلام ده اتعجب من كلام كاوي وقال له: اجمع جيشك وانا اجمع جيشي وخلينا نتلاقى ونشوف مين اللي هيكسب. وبالفعل كاوي جمع جيشه علشان يقابل جيش النمرود اللي كان جيشه أضعاف جيش كاوي. ولما اتقابلوا في أرض المعركة اعتقد النمرود انه هيقدر يهزم جيش كاوي بكل سهولة ومن غير ما يتعب نفسه. بس حصلت المعجزة. جيش من الجراد سد عين الشمس بدأ يهجم على جيش النمرود وياكله وما يسيبش منه حاجة. لما شاف النمرود جنوده اللي بتموت قدام عينيه جري بفرسه علشان يرجع لقصره تاني، هو والجنود اللي فضلت معاه.
بس ربنا يشاء إن بعوضة واحدة تلحقه وتدخل من فتحة أنفه، وبقى ده العذاب الأليم للنمرود، لأن البعوضة دي وصلت لحد مخه، وكانت كل ما بتتحرك كانت بتموت النمرود من الألم. وعلشان يقدر يستحمل الألم كان بيأمر جنوده إنهم يضربوه بالنعال علشان البعوضة تبطل تتحرك. في الوقت ده جيش كاوي حاصر برج بابل، وبالفعل اقتحمه. وفي روايات بتقول إنه رابط الملك النمرود لحد ما الأفاعي اللي على كتافه كلته، وفي روايات تانية بتقول إنه قتل الملك النمرود. وفي النهاية دي كانت قصة أول ساحر اتعرف واتكتب اسمه في التاريخ. واكتبولي في الكومنتات عايزين نتكلم في الحلقة الجاية، والسلام عليكم.